انا زكريا. اخزرونا الهون هذه، اخزرونا. لا ما بديت اوش عليك. زين زين. دعاء معانا انت. مصطفى اروح نديروها. شيخ معانا انت. شيخ معانا. يما توحشت يما تصور انا. الله يعامك بينا حس شوية الله يحسك. تحس بيا. تحياتي تحية حارة لوادري اللي راه غايب علينا. سنيور خلطها زكريا اللي بعدك. جيب لك جيب لك. شنو اكثر عندك؟ زيد شوي زيد شوي من الباطح. دق خاص نوي ما عندناش منك 10. ما عندناش منك 10. طالب بيس ويش بصح بصورني وانا عريان. خلينا تاعنا المقابلة. صرنا الاسبوع هنا ومن بعد صار جو. الله يبارك عجبني على الفارماسيين. انا نصبت راسي انا. ما حكيت خارج لاباس يعطيك الصحة. ترجع حق عبد القادر دير الاغنية يا شيخ يا شيخ يا شيخ يا شيخ انا ضربتك. بسم الله سياسة بوكيه بوكيه الحمراء. انا قلت متفاهم وقاع يشملوا. فيزا فيزا طقنا مع هاي صور تزمو كاع فيزا سعيد. اقول لك نحن كل ابيض كل طقنا الشيخ نوبل. خلاص يا رحمن يا ابراهيم يا ابراهيم خلاص خلاص يلا صور. هذه قضية اللقطة تاع الارض. بك تصور بك تصور خلاص خلاص يلا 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 سكر سكر. الا كاش ما عندها خليه بدل الشغل. على كل حال مرحبا بكم. ان شاء الله كي تعاودوا تجوا ان شاء الله العطب ان شاء الله ثاني نعاودوا كيما راح جاي باش نحضروا العام الجاي ان شاء الله ما نطيحوش العام الجاي هذه هي. لا لا ما نطيحوش. Yeah. الشيخ، صور الشيخ، البركة كاع غير الشيخ، البركة كاع على الشيخ بلال. هيا مشى البوسطة. ابدا من الهون toujours l'USMA. Toujours l'USMA. l'USMA. اول حاجة نلعبوا بها la confiance، الثقة بالنفس. الثقة بالنفس. عندنا un guide en arrière هنا، c'est le gardien qui dirige les défenseurs تاعو. ال gardien هو ال dirigeant تاع اسمها، يعني يعود joueur ناسي روحو. Deux ou trois, on essaye de faire contre-attaque منه، نحاولوا نديروا contre-attaque. بالنسبة لل huit وال dix، انا كي هضرناها، كي تعود عندنا مخالفة في ال 18 هنا قبل ال centre هنايا، شنو نديروا حنا؟ نحاولوا نخرجوا ال deux او ال trois، les attaquants وال milieu تاعنا يرجعوا للور، يرجعوا العكس، ماشي يدخل لداخل. السلام. هي الورقة تاع ال dirigeant. ما لقيتهمش. ما لقيتوش تاع. السلام عليكم. انا درنا الاسبوع هذا، درنا système تاع ال jeu تاعنا كيف نلعبوا. قلنا بلا ما نقلقوا، نخسر football يا جماعة، نخسر football وما نخسرش. ها علاش نخسر football؟ يلعبوا خير منا ويربحونا، كي نلعبوا حنا ويلعبوا هما يربحونا، خلاص c'est le meilleur qui gagne. Une touche de balle ونحاولوا نديروا ال pressing حنا عليهم. كي نسخنوا مزيان، نديروا الشومون تاعنا، نسخنوا مزيان ال pressing، الضغط حنا اللي نديروه. بالنسبة لمليك وسعد، اذا شفت انا l'équipe الاخرى l'attaque شويه، راني نعطيك ال signal، تحول انت تتقدم ويوخر اللاعب. حاولوا حنا نلعبوا بالثقه، اول حاجة يقول لك الثقة في النفس. كي نشد البالون تاعي نلعب normal، نلعب والله يبقى normal كاع، نحطها بلا تغلق بلا ماشي الكره تبقى لنا، نوصلوها احنا الوسط. الوسط عندنا الله يبارك، عندنا الوسط، عندنا العيب وعندنا عباس وعندنا زكريا. ما نطاقوش الكل، عباس ما نطاقوش الكل. حاول تاني تنول الماتش اللي في الوسط، عندنا الوسط اليوم. روح لسعد، روح. عاد درك يصور نعيدك على الفلاش يا شيخ. هلا هلا يا شيخ. استنى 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 كيما راك استنى. لا تحكي تحكي استنى تحكي. اجري كاين اطلق روحك كاين اطلق روحك. اجري كاين. تسخن حنا نتصور. تصورنا هكذا روح منا روح منا. في ساعة حمد ايش بتصورها حمد؟ حمد ايش؟ هيا هيا هيا. تفضل تفضل خلاص. هيا خلاص. روح روح انا روح. هذه تحت جري تخرج له شيء تروح ما تخرج له شيء تربى وخلي خلي الحجب وخلي هو يدور معه. نستثمر هنا. ايوه عندي رجع رجع عليك رحمون عليك رحمون. لا لا. يروحوا دول وسطهم بعاد حلو. سعدي. خلاه نزار.